تقول. هيدا معلم هاروت، كرمال ريس هاروت. هاي بطة بوحدة بالميات. تا كيف بدنا نجيبها يا معلم هاروت؟ هيدا خواجة هاروت. هيدا بطة هون على الطرف، شفتوه؟ ها؟ ها ها كلكم مشني. هذا كرمال، هذا ريس هاروت. تحياتي لخواجة خدشيك، عم بكب حجرة ليجيب البطة. يلا هاروت يلا جيب البطة خدها لإلك. أحيي البطة.